دونك خدا تقريبا واحد ما يقارب 10 دقائق اونتخ النسخ، يعني الكوبياج ديال لي فيشي دانستالاسيون انسي كو لا ديكومبريسيون. دونك فوالا ضافو دي زيفي على هاد اللونغو ديال مايكروسوفت. فوالا ليطاب ديال الانستالاسيون ديال لي سيرفيس. دونك هادي تقريبا نسموها قسمنا المرحله الاولى اللي هي كبيره، هذه لا دوزيام ايطاب. دونك كيما لاحظتوا يعني الانستالاسيون يعني تري سامبل، لحد الان درناه في بارتيسيون سيباري، دونك ما غادي نشوفوش السيستم او يقدر يوقع اون ايرور ديال البوت سيرتو مع نوتر سيستم ديكسبلوطاسيون، بحال مثلا كدير 7 مع لينكس يعني اوبونتو ولا شي حاجه. دونك هنا كيقدروا بارفو كيوقعوا دي بروبليم. اما ملي كديروا في بارتيسيون سيباري بوحدو دونك ما كيوقعوش هاد المشاكل هادي. دونك ننتظروا لانستالاسيون ديالو. دونك فوالا هو كيدير دابا الفان ديال الانستالاسيون. مطلوب هنا يعني هو فقط الانتظار شويه ديال الصبر، لان ما كاينش دي زيتاب كو ديال الانستالاسيون بحال في اكس بي. دونك كيبقى كيدير لا كونفيغوراسيون ديال الريزو، كيبقى تدير لي لونغ الكلافيي اكسيتيرا. دونك هنا كيما لاحظتوا كاين ليطاب في الاول ديال لا لونغ اكسيتيرا، كيبقى غادي اوتوماتيكمون. دونك يعني تبقى تلونسي الانستالاسيون حتى دوك لي زيتاب الاولين اللي درنا في الاول، ابري كتخليه كيكمل الانستالاسيون بوحدو. وهنا كيعطينا كيما نشوفوا لي زيتاب الان دو كوليكس دي انفورماسيون انستالاسيون دو ويندوز. وهنا كيعطينا يعني شحال دوز ديال ليطاب. دونك تقريبا باقي ليه هاد لابارتي هادي كي اونغري. دونك ننتظروا هاد المده. دونك هنا دار نوفو ديماراج. هنا كمل هذيك الفان دانستالاسيون. دونك هذا تقريبا الديماراج الثالث ولا الثاني على ما اظن.
Voilà, l'étape ديال le programme d'installation prépare l'ordinateur pour la première utilisation. أول démarrage ليه. Donc il y a un certain type de configuration. دونك المشكل اللي يقدر يكون اللي غيطرحوا به يعني المستخدمين ديال ويندوز 7 وهو يقدر يكون البروبليم ديال الدرايفر لان اغلبيه الدرايفر اللي يكونوا يعني متوفرين سيرتو الناس اللي عندهم يعني عن ديسكتوب هو الاكس بي ولا الفيستا. بالنسبه اللي عنده الفيستا دونك ما غيكونش واحد البروبليم لان كاين توافق بين الاكس بي انسي عفوا بين الفيستا وال7. المشكل مطروح الا ما كانش عندك لي درايفر ديال الفيستا وعندك ديال الاكس بي دونك يكفيني غير تجربهم يقدروا يخدموا. دونك هنا اونطري ان نون ديوتيليزاتور ونديرو ليه اوكي. هنا ديفيني ان مود دو باس بور فوتر كونت بغيتي تدخلو كديرهم مبغيتيش كديرها سويفو. هنا لو كلي ديال البرودوي هذا كتاخدوه من عند مايكروسوفت كتصيفطو بار ايميل دونك يمكن تاخد داكشي اللي بغيتي دونك مكاينش واحد لان غادا غير بور لو تيست كيعطوه ليك غراتويتمون. حتى الا بغيتي تبقى خدام به بالك بانه جاك ستابل اكسيتيرا كتبقى خدام به ماشي مشكل. Voilà, protéger votre ordinateur, améliorer automatiquement Windows. Voilà, utiliser les paramètres style firewall, etc. Donc, هنا الوقت كنشوفوا الحساب الفيزو horaire. Donc, c'est normal. هنا كيسيليكسيوني لومبلاسمون اكتويل ديال الاورديناتور. عندك مثلا ريزو ريزيدونسيال يعني ديال الدار، ريزو بروفيسيونيل، ريزو بوبليك. دونك هنا كدير ريزو ريزيدونسيال يعني المقصود بها يعني استخدام شخصي في البيت. Voilà, c'est la version, la édition intégrale. Finalise vos paramètres. دونك فوالا ننتظرو واحد شويه حتى يافيشي هنا لا بار دوتيل انسي كو لي زيكون ديال البيرو. فوالا بريباراسيون دو فوتر بيرو.